ايه ده؟ بابا انا عايز موز. موز؟ مفيش موز. طب ما تجيب موز لما يرخص اخويا. يا اليكس، عامل ايه؟ عامل ايه؟ يبقى انت اكيد عايز حاجة. صحيح. اه عايز. عايز ايه؟ عايز موز. عاوز كام واحدة؟ هي واحدة. ماشي يا عمهم، خد. ايه ده؟ اي خدمة. صحيح. طب انا عايز برتقانة. طلباتك كترت بس مش مهمة يا عمهم. خد يا عم. الله، برتقانة فعلا. طب انا عايز حاجة تاني. لحد كده وستوب. صحيح.